السلام عليكم، معكم صامدي زاد. بون قبل ما نبدا لا فيديو تاعنا لحقوا لي دي كومونتير ولا دي ميساج. كاين اللي دوموندي كيف نكونطابيليزيو لي فاكتور دو فونت، كاين اللي يقول لي كيف نخدموا تسمى نبريباريو لا جي سي كونت، كاين اللي يقول لي كيف نخدموا لي زامورتيسمون. فاصون راح نشوفوهم ايتاب بار ايتاب، راح نشوفوهم كاع مي ايتاب بار ايتاب. اليوم راح نشوفو كيف نكونطابيليزيو لي باي دو لوكاسيون ولا لي كونطرا دو لوكاسيون او ميم طون لي بوليس داسيرونس. حنا واش عندنا لو 3 février 2019 باي دو لوكاسيون لا كونترا دو لوكاسيون نيميرو 466 لوكاسيون ابارتمون مع عند لوكاتير بي فيها 12 موا من لو 3 février 2019 حتى ل 2 février 2020 رونوفلابل فيها 50000 دينار. هذه هي الكونترا الاولانيه. دوزيام كونترا le 16 janvier 2019 bon la date تاعها le 16 janvier 2019 numéro تاعها 355/19 location en hangar. هنا ابارتمون، هنا كرينا انغار مع عند لوكاتير ا فيها 12 شهر، فيها عام ثاني، تبدا من le 16 février 2019 حتى 15 janvier 2020. هذه دوزيام كونترا. هنا 50000 دينار بار موا، وهنا 150000 دينار بار موا. واش عندنا ثاني؟ عندنا le 3 6 2019 contrat de location numéro تاعها 676/19. bon de préférence هي نشوفو كونترا بار كونترا. نروحو كيما هنا بار اكزومبل، هنا عندك تبدا من 3 février 2019 حتى 2 février 2020. هنا واش هنا واش قلنا دانيير فوا؟ قلنا لا شارج تبدا تسمى لا شارج تكونطابيليزا في العام تاعها. هنا عندك 2019-2020 تسمى لا شارج نجوزوها تاع 2019 تاع 2020 ما نجوزوهاش. مام هنايا عندك غير 2019-2020. نروحو نشوفو نديرو طابلو تاع اكس، تسمى نديرو في الاكسل طابلو صغير هكذايا باش نشوفو ورا اللي نديك تسمى ورا لا شارج تاع هاد العام ولا لا شارج تاع العام اللي فات. الكونطرا الاولانيه بون نكتبو هكذا هذا برويون برك نديرو برك باش نقدرو نكونطابيليزيو به. 466/19 قلنا يبدا من 3 février 2019. تسمى واش فيه 2019 وفيه 2020 صح. هنا نقدرو نكتبو اني، هنا شحال عندك من شهر، وهنا مونطون بار موا، وهنايا مونطون صح. كي قلنا هنايا اش قلنا؟ قلنا فيها 12 موا من 3 février 2019. واش معناتها؟ معناتها كريناها فيفري مارس افريل ماي جوان جوي اوت، تسمى من فيفري 2019 حتى 2020. نحسبو هنا شحال عندنا شهر في 2019. هنايا اونتر بون باش نعرفو برك لو موا اسكو نحسبو فيفري ولا نبداوه من مارس. الا كان من 1 حتى لو 15 لو موا نحسبوه، الا كان من 15 الفوق لو موا ما نحسبوهش. كيما هنا عندنا لو 3 فيفري صافي في فيفري نحسبوه، صافي نحسبو فيفري مارس افريل ماي جوان حتى لديسمبر، يطيح عندنا 11 شهر 11 موا. وهنايا في 2020 نحسبو غير جونفي باسكو فيفري حسبناه هنا، صافي عندنا 11 شهر في 2019 وعندنا 1 موا في 2020 و 50000 دينار بار موا. صافي في 2019 قلنا عندنا 11 موا، في 2020 عندنا 1 موا. نديرو 50000 دينار بار موا. هنا كيف هكذا نديرهم هكذا الدينار توتال 600000. تسمى هايلك 11 موا 50000 دينار بار موا عندنا 550000، وهنايا 1 موا فيها 50000
50,000 صافي 600,000. كي نديرو هنايا واحد برك نديرو عندنا 12 موا 12 موا فوا قلنا 50,000 شحال طيح لك؟ طيح لك 600,000. تسمى رانا جوست. وهنا لازم هنا في التوتال تاع لي موا لازم يطيح لك هاوليك 12 موا. هذه الكونطرا الأولانية نروحو نكونطابيليزيوها قبل. نروحو لسيرفيس قلنا فيفري صافي 2 لو 3 فيفري عندنا كما قلنا في لا فيديو اللي فات لوكاسيون هي 613 هايليك. عندنا 613 حنا نكريو واحد اخرى 613 نكتبو الواي نيميرو تاع الكونطرا 466 19 وهنا constatation location locataire A يخيل A ما نغلطوش نو لوكاتير بي هايليك. حنا واش قلنا هنا؟ قلنا لا شارج جوز في عامها. حنا انا في ليكزارسيس 2019 صافي هاي لا شارج هذه هي 500,000. 2020 ما ندخلوهاش 2020 باسكو لا شارج تاع العام الجاي. ما نقدرش انا ندير كون نديرها انا في زوج ندير 600,000 صافي يدخل لي في التي سي ار في زوج. هي نو لا كونطابيلتي واش يقول لك لا شارج كونطابيليزا في عامها صافي نكونطابيليزي غير 550,000 صح. هاي 550,000. لو كان دوكا نروح ندير كونت تاع سما الفورنيسور تاعنا شكون اللي سالنا كان نديرو 550,000 كنديرو هكذا نديروها باش نفهمو. نديرو 4012 انسيري هنا يحبسنا اس 005 نكتبو لوكاتير بي وكنديرو هكذا. لا شارج راهي جوست يا با بروبليم صح. في 2019 عندنا غير 550,000 بصح شحال يسالنا خدي لا دات شحال يسالنا هو ريالمون يسالنا 600,000 ماشي 550,000. فهنا كاين 50,000 هادية لازم تكونطابيليزا. وين تكونطابيليزا؟ بون هادي درتها باش نفهمو برك نسوبريمي برك المونطون. عندنا كونت 486 charge constatée d'avance. هاد لا شارج كونستاتيها الافونس كونستاتيناها في 2019 حطيناها في 486 تبان في البيلون بصح وين نلقاوها وقتاش هاد لا شارج اللي هنايا وقتاش نجوزوها في عامها. الا تاع 2020 نجوزوها في 2020 الا تاع 2030 نجوزوها في 2030. نديرو 50,000 وهنايا هايليك 600,000. كي نروح نشوف لهنا واش درنا الطابلو تاعنا صح يسالنا الفورنيسور تاعي يسالي 600,000 هايليك. نروح نشوفو البيلون سيكونت من هذيك اللي قلت لكم شارج كونستاتي دافونس تاع العام الجاي ما تبانش في التسهيل تبان هنا هاوليك اوتر ديبيتور هنا هاوليك هاي 50,000 قاعدة هنا وقت السولدة هذه في عامها نسولديوها في الباسيف نلقاو 600,000 هذيك راهي هنا داخلة في لي دات وفي التسهيل تلقاها هنا سيرفيس اكستيريور هذه هي هنا 1,100,000 اي كالك هاي هنايا 600,000 550,000 صح. بون نروح نشوفو دوزيام كونطرا ندير هكذا باش مكلا نعاود نكتب كلش. بون بايد لوكاسيون واش قلنا دوزيام الاخر 355 فيها 12 موا وراهي نشوفوها رابيدمون
هاي لك 355 فيها 12 موا اونغار، بصح هذا اونغار فيها 12 موا تبدا من 16 فيفري 2019 15 جونفي 2020. درتها هنا اكسبيري بالعاني باش نعرفو، هنا درتها كيف فيفري بون هنايا ضربة فيفري هنا كاين ايرور صغيرة باردون، هنايا حتى 15 فيفري ماشي جونفي باش طيحنا 12 موا صح سي با كراف. هنايا عندنا من 16 فيفري 2019 15 فيفري 2020 عندنا ان موا عندنا اون اني عام. مي هنا واش قلنا من قبل، اسكو فيفري يتحسب في 2019 ولا يتحسب في 2020؟ حنا قلنا الى من 1 ل 15 انا حسبناها هنا طاح 11 موا تحسب فيفري مارس تسمى تنحي غير جونفي طيح 11 شهر. هنا نو، هنا ديباسا لو 15 صافي لو 16 فيفري ما نحسبوش، صافي تحسب من مارس افريل مي جوان جوي صافي واش نحي جونفي فيفري صافي قعد 10 شهور. وهنا في 2020 عندنا جونفي كومبلي وعندنا فيفري من نحيتو ما حسبتوش منا نحسبو منا. صافي كيف نديرو 150,000 دينار بار موا عندك من مارس. لو كان نديرو بار اكزومبل هكذا باش نفهمو، هايليك هنايا بديناها حسبنا فيفري صافي نحسبو هنا تبدا هكذا، هنا فيها 11 موا هنا او بعد هذه تاع هذه تسمى تجي في العام الجاي باسكو هنا بدات الكونطرا تخلص هنا في جونفي 2020. وهنايا بدات من مارس نحسبو مارس افريل حتى لتحت تحلك 10 شهور. هاد الشهرين هادوما اللي قعدوا من العام هذيك في 2020 باسكو الكونطرا تخلص لو 16 فيفري 2020. هنا قلنا 150,000 وهنا قلنا كيف 150,000 فاش عندك 1,650,000. برك هنا نديرو 2 هنايا 10 شهور هنا شهرين باش تحت 12 شهر. هنا فيها من مارس حتى لديسمبر وهنا فيها جونفي وفيفري. كي نديرو هنايا 12 فوا 150,000 شاطيح لنا 1,800,000 سمعنا جوست. نروحو نكونطابيليزيوها فيفري قلنا لا دات تاعها لو 16 02 هنا دوك درت 9 دوك نبدلها ما درناش لا دات نو باردون 2 هكذا لو 16 02 عندك توجور 613 هادية نيميرو دو كونطرا 355/19 لوكاتير شحال فيها 1,500,000 لوخا 300,000 486 charge constatée d'avance fait 300,000 4012 هنا لوكاتير بي نزيدو نديرو الأ 6 1,800,000 نروحو لاكتيف واش نلقاو هايلك اوتر ديبيتور فيها 50,000 تاع لوكاتير بي و 300,000 تاع لوكاتير صافي هايلك 350,000. في الباسيف نلقاه زاد ب 1,800,000 في الفليدات ماشي خالصين هايلك
كانت 5 كالك جو بونس ولا 9 مليون كالك. وهنايا في تي سي ار 1 مليون 500 زادت هنا، كانت 1 مليون 100 ودوكا ولات 2 مليون 600 كالك. هاياك صح. نروحو نشوفو دوكا troisième contrat. بون هاد الكونطرا واش فيها؟ تبدا من 3 6 2019. نيميرو دو كونطرا 676. لوكاسيون اونغار 2 مع عند لوكاتير بي او اكزيستي ديجا. عاودنا كاين عليه اللي كاين عليه لابارتمون، كاين عليه لونغار فيه 60 موا، فيه 5 سنين. تبدا من لو 10 6 2019 حتى لو 9 6 2024. من لو 10 6 2019 حتى لو 9 6 2022 فيها تسمى ب 70000 دينار. من لو 10 6 2020 حتى لو 9 6 2024 90000 دينار. تسمى هنايا كاينه 5 سنين 19 21 3 سنين الاولانيين كاينه ب 7 ملايين 70000 دينار، والعامين تسمى كايناهم ب 90000 دينار. صافي هنا كاين تسمى المونطون يتبدل. نروح نشوفو كيف نكونطابيليزيو. نديرو قبل الطابلو هذا توجور نديروه باش يكون عندنا بون. نحي هادي من بعد صح. حنا 2019 2020 حتى 2024 هادي نحوها، هذا يتبدل وهذا يقعد هكذاك. نحي لا كولور هكذا. واش قلنا من لو 10 6 2019 صافي 19 نبداو هكذا. من لو 10 6 لو 10 جوان صافي جوان يتحسب، نحسبو جوان جويي اوت سبتمبر هكذا طيح 7 شهور. هايلك 7 موا. جوان جويي اوت سبتمبر اكتوبر نوفمبر ديسمبر. في 2019 عندنا غير 7 شهور. بدات الكونطرا في جوان قلنا 70000. في 2020 عندك 12 شهر كومبلي ب 70000 تاني. في 2021 عندك 12 شهر تاني ب 70000 تاني يقعد هكذاك. في 2022 هايلك في 2022 كاين زوج. عندك من لو 9 6 2022 حتى الفان داني تما كيف يقولوا من 1 6 من 1 جونفي 2019 من هادية حتى الجوان عندك 70000. ومن لو 10 6 حتى 31 12 2000 نهضرو توجور في 2022 عندك 80000. صافي هنا واش باش نفهمو طري بيان. في 2022 عندك 6 موا الاولانيين تكراو بون نقولو 5 شهور الاولانيين تكراو ب 7 ملايين من جونفي حتى لمي باسكو جوان ما يتحسبش. وعندك 7 شهور تاع من جوان حتى لديسمبر تكراو ب 9 ملايين. جيسبر فهمتوني. خاطر علاش هي حاجه سي سامبل. هايلك هنا نهضرو غير لاني 2022 عندك 70000. بون نيكسبليكي هكذا باسكو لازم تفهموني هاد البوان. 70000 في جونفي غادي نهضرو على 2022 60000 جوان يتحسب قلنا لو 6 صافي يتحسب مع لاني تاع 22. هنا يولي 90000 هكذا. هذا يولي هكذا. في 2022 الكونطرا هنا حبست حتى لو 6 جوان صافي جوان ما يتحسب مع 2000 تسمى يتحسب لتحت يحبس هنا 70000 ولو راست تبدل المونطون رجع 80000. كيف نكونطابيليزيوها؟ في 2020 عندك 12 موا هايلك هنا بون باش تفهمو طري بيان. باش مكراه نديرو عندك 2022 عندك زوج. عندك 5 شهور الاولانيين
و7 شهور دوزيام. هادي ب 70000 وهادي ب 80000. هايلك طاحت 980000. هادي نديروها هكذا باش نعرف بلي تاع عام واحد. و 2023 عندك 12 موا ب 80000 باسكو تبدل المونطون. 2024 واش عندنا؟ كنشوفو لهنا 2024 وقتها حبست الكونطرا، حبست لو 9/6/2024 صافي فيها غير 5 شهور من الان ل 5. 6 ما يتحسبش، تحسب لتحت. صافي 5 موا صح. حنا كريناها 60 موا بلا ما حسبنا بلا ما درنا. نورمالمون هنا نلقاو 60 كي نديرو هكذا. هاي 60 موا 5 سنين. كون ما تلقاش 60 موا بلي كان ايرور، هاك درت غلطه هنا. الطوطال تاعو هاولك 4,680,000. بون جيسبر قدرتني ما عرفتني اكسبليكي هاد البوان تاع كي تبدل المونطون. بالعاني درت هاد ليكزامبل باش نعرفو كيف نديرو لا ديفيرونس كي تكون كونطرا فيها مونطون واحد ولا فيها بليزيور مونطون. تقدر تكون فيها 10 ولا 15 سنه، شاك 3 زون يتبدل و دو فاصون توجور ميم برانسيب. نحسبو هنايا في 2022 كاين فيها 5 شهور الاولانيين ب 70000 و 7 موا اللي قعدوا ب 80000 نحسبوها. صافي هنا في 2022 980,000. نروحو نكونطابيليزيوها. نو قلنا جوان. le 10 juin. Le 10 613 toujours هنا loyer. numéro de contrat قلنا 676 19. constatation bail locataire B 613 شحال قلنا فيه تاع 2019 490,000. هايلك هنا في 486 لا بليبار تاع لي كونطابل واش يديرو؟ يطمو هادوما لو راست 4,190,000 يحطوه هنايا، ومن بعد كل عام يكونستاتيو تسمى لا شارج تاعها. انا نو انا بريفيري واش ندير في 2020 شحال عندي 840,000. بون هادو نجيبوها منا باش يكون على بالكم. هايلك في 2020 عندي 840,000، 2021 840,000، وهنا عندي 980,000. هذا نكونطابيليزيهم هكذا باش ما نزيدش نحسب ومام ما نعاودش نحسب ومام تبحر لي تسمى ليطا اللي خدمته ولا توجو عندي في لا كونطابيليتي. عندك 486 هنا 21 عندك كيف قلنا 980,000 تبدلت باسكو فيها باردون باسكو اللي عندك 5 شهور الاولانيين ب 70,000 والاخر خي هضرنا عليها. دونك نفس سي بور سا طلع المونطون. هنا 486 2023 فيه 1,080,000. علاش؟ باسكو هنا رجعت 12 شهر 12 موا كاع ب 90,000 بار موا سي بور جا طالع. وعندك 486 توجور 2024 5 شهور اللي قعدوا لنا عندك 450,000. 5 شهور ب 90,000 دينار بار موا طيح 450,000. نروح لكم 4012 هنا قلنا لوكاتير بي. هنا الناحية هادية
باسكو غير ماشي غير تاع 24. عندك 4,680,000 دينار. 4,680,000 دينار. كيما قلنا لا بيبار تاع لي كونطابل يطمو هاد لي مونطون كاع 4,100,000 تاع هاد كاع لي موا يسيزيهم في وحده هنا، ومن بعد يسيزيو لا دات. ومن شاك العام الجاي كي نقولو يعاود يسولدي هاد كيف يسولديها. نديرو هنا اكزومبل بعد نسوبريميوه. في 2020 كيف راح تكون؟ باغ اكزومبل لو 1 2020 واش راح بون يقولك ما تكزيستيش باسكو نديروها 2019 نديروها سوا ديزون رانا في 2020. كيف نديرو 613 لا شارج. قلنا لا شارج جوز في عامها هايليك دو نيميرو دو كونطرا هايليك 676 19. نديرو كونستاتاسيون بايل لوكاسيون لوكاتير بي انا 20 باش نعرف بلي 2020. نروح لهنا نشوف 486 2020 هاي 840 وين نديرو 840,000. وهنا 486 في الديبي ولا في الدي او ولا في الكريدي. 486 شارج كونستاتي دافونس نديرو هكذا سي بون. هنا واش درنا في 2019 جوزنا 613 لا شارج هاد العام. العام الجاي في 2020 واش تكونطابيليزيو تدي هادية صافي لا شارج تاعها 840,000 تروحو ديرو 613 لا شارج كيما درنا هنا. ال 486 كان في الديبي ولا في الكريدي 840,000. في 2023 ولا في 2024 واش دير كيف تنحي هادي صافي كل عام تنحي هاد العام تنحي هادي ومن بعد هادي وكاع لي كونطرا تسمى يدخل كيما هنا في 2020 وفي هاد ليكزومبل تاع اليوم عندك 3 كونطرا. عندك تاع فيفري شوف ندخلو هكذا باش نعرفو هايلك. عندك في 2020 عندك هاد الزوج كنا قاعدين نديرو هنا 2020 ما درتهاش باسكو عندك كونطرا تسمى ما عندكش عندك عام واحد صافي. واش العام الجاي في 2020 واش جوز في جونفي جوز 613 جوز 50,000 و 300,000 و 840,000. هادي 840,000 انا جوزتها هايلك هاي في الديبي. هي تجي من تاع بون ما تجيش كاع هنا تجي في 2020. في 2022 بون في 2021 نجوز هادي ومن بعد 22 نجوز هادي. الا كاين واحد اخرين نجوزوها هاو كيف كي نقولوا نجوزوها في العام تاعها هكذا نجوزوها. 486 هاو كيف يتصلها بون نسوبريمير باسكو ماشي العام تاعها. نروحو نشوفو في البيلون توجور كيف يخرج. بون في الاكتيف هاولا 4,540,000 اوتر ديبيتور راهو هنا تسمى هنايا تكونطابيليزي هنا. في الباسيف زاد ب 4 مليون اي كالك ولا عندنا لي دات تاعنا 11 مليون. هنا هاو زاد هنا 3,145,000. هنا كي نشوفو التي سي ار تاعنا عندنا ديفيسيت تاع 3,145,417.43 هذا هو الديفيسيت تاعنا. بون كاين ديفيسيت باسكو مازال ما تجوزناش. رانا نخدمو رانا نصرفو دراهم رانا نكرو بون كي نقولك نخدمو شينا لا ماتير بروميير سيرمون يتخدم مازال برك ما جوزناش لا كونسوماسيون. هي شاك موا يبعثونا من عند لوزين تاعنا ولا من عند تسمى اليونيتي تاعنا ولا يبعثولك لي زيتا دو كونسوماسيون شحال كونسوميت ماتير بروميير شحال كونسوميت لي باغ اكزومبل لي زيتيكات ولا ديرهم يجوا هنايا. كي تكونسومي هنايا واش يكون عندك يكون عندك ان برودوي فيني نروحو نستوكيو انت دي ستوكيت لا ماتير بروميير من بعد واش خدمت بها ان برودوي فيني باسكو كان جوز برك لا كونسوماسيون شغل واش تسمى خاسر ما درت بها والو كرميتها ولا تسمى تقعد توجور ديفيسيت. انت واش درت خدمت بها برودوي فيني يجي هنا هاولك فارياسيون ستوك برودوي فيني اون كور يجي هنا كي نبيعوه يجي تفاصيل نشوفوها. كي حبيت برك نقول لكم على شاك فوا يخرج ديفيسيت باسكو مازال ما جوزناش لي فاكتور دو فونت تاعنا مازال ما جوزناش البرودوي فيني تاعنا اللي خدمناه
باسكو هنايا كيك لي شارج هادو كاع يديك علاش درنا لي شارج باش نخدمو برودوي فيني. برودوي فيني هذاك هو اللي يكون عندنا البينيفيس باش تما يجي منه البينيفيس يجي مع البرودوي فيني اللي خدمناه. بون جو بونس لي كونطرا تسمى لي بوليس داسيورونس تاع لي فيكول ولا تاع لونتربريز تاعك ولا تاع لوزين ولا نشوفوهم في الفيديو اللي جاي. بون بصح ماحش نطول عليه باش باسكو تاع ميم برانسيب يتحسب تسمى يدخل في لاسيرونس يدخل في الكونت تاعو كونت شارج 616 ويروح 486 لاسيرونس ميم برانسيب. كي تبدا هاد العام توجور نشوف وقتها تخلص ولا شارج تاع هاد العام تجوز هاد العام ولا شارج تاع العام الجاي تجوز في عامها ولا على 10 سنين تجوز في عامها برك فيها نجوزو فيها التي في ماشي شارج تسمى تجوز نورمال تي في توجور ريكيبيريوها. بون جيسبر قدرت نلحق لكم الميساج باسكو كاين بزاف اللي غلطوا في هاد لي زيكوريتي كونطابل تاع 486 تاع لي شارج كونستاتي دافونس يغلطوا في لي موا وكاين بزاف اللي يجوزوها كوم شارج 10 سنين يجوزوها كوم شارج. هذه ايرور كبيره باسكو كي تكون عندكم اون فيريفيكاسيون فيسكال كي يشوفوها تسمى راح تخلصوا عليها لي بي اس تخلصوا عليها بيناليتي. بون كان معكم سام ديزاد والسلام عليكم.